السلام عليكم. بالنسبة للانستالاسيون اليوم غنشوفو la procédure d'installation du logiciel Schemaplic. يعني c'est pour la simulation des schémas électrotechniques. يعني كنقصد لي démarrage ديال لي موتور soit في la partie commande soit في la partie puissance. دونك يعني كيف ما قلنا بأن لي لوجيسيال من الأحسن نردوهم دي دوسي، يعني ما نعملوش الانستالاسيون ديال اللوجيسيال هو زيبي. دونك من الأحسن ردوه سو فورم دان دوسي. فوالا دونك يعني كتكليكي ادروات كدير اكسترير فيغ و شيمابليك 3.0 باش كيردو لنا سو فورم دان دوسي. دونك ملي كندخل للدوسي ديال شيمابليك من بعد كنبدا كنمشي لديسك 1. فوالا كندير سيت اب، يعني كنقلب على السيت اب. لاحظوا معايا كاين سيت اب فيهم ثلاثه، كنقلب لي عليه لابليكاسيون. فوالا هو هذا. دونك غادي نكليكي عليه جوج مرات وي، يعني كدير اكزيكوتي اون طونك ادمينستراتور. فوالا l'installation est très simple ما كتاخدش بزاف ديال الوقت. voilà suivant. voilà donc c'est là l'installation ديال اللوجيسيال اللي يعني هو ديجا فيه الكاباسيتي صغيره. دونك شنو كندير؟ خاصني نكراكي. دونك انا كيكتب لك واش اللوجيسيال اللي بيان انستالي. دونك من بعد شنو كندير؟ كنمشي لكراك سيمولاسيون، كنكليكي ادروات كندير كوبي، يعني كنكوبي فيشي ديالي. من بعد كنمشي للسي، يعني الديسك لوكال سي، كنقلب على الدوسي ديم فيتك. ها ديمونستراسيون فيتك سي لا سوسيتي فيتك. دونك غادي ندخل لها. من بعد يعني كيكون عندنا دوسي دانستالاسيون كنجي هنا وكندير كولي. عاد من وراها كيكتب لك واش بغيتي تكوبي ترومبلاسي. يعني الا ما درت هاد لوبيراسيون ديال الكراك شنو كيدير؟ كيعطيني غير ديمونستراسيون. الوغ لوجيسيال فما تبغي تخدم شي شيما كيعطيك تقريبا واحد لا بيريود، واحد التايمين ديال 2 مينوت. من بعد يقطع لك لا سيميلاسيون وكيسد لك اللوجيسيال. دونك كنكمل كوبي اي رومبلاسي. فوالا من بعد صافي كنسد هادشي، كنجي لهنا كنقلب على الدوسي ديالو، نقلبو على فيتك ديمونستراسيون. فوالا من بعد سي شيمابليك سيميلاسيون، كدير انفويي فيغ بيرو. فوالا هو هذا اللوجيسيال. دونك سا سخا ميو انكم دائما يعني اي لوجيسيال كدير اكزيكوتي اون طونك ادمينستراتور بور ايفيتي لي بروبليم ديال الويندوز، يعني ديال لادابتاسيون دو لوجيسيال بارابور للويندوز. كتكليكي ادروات وكتمشي لبروبريتي وكتقلب على الكومباتيبيليتي وتكون ديجا كوشي. يعني انا ديجا يعني مستعملها شحال من مره. يعني كدير هنا سي كوشي اكزيكوتي اون طونك ادمينستراتور، كتعمل ابليكي اوكي باش فيما تبغي تلونسي اللوجيسيال يعني كيعطيه لك، يعني باش كيتادابتا ديريكتومون مع الويندوز ديالكم. دونك انا الكتروتكنيك سيميلاتور. فوالا دونك هادي هي لا بلاتفورم. دونك صافي هادشي اللي كاين في الانستالاسيون ديال شيمابليك. ما تنساوش اللي ما كراكاش اللوجيسيال راه كيطلع لكم الفوق كيف كتلونسي لا بلاتفورم، كتطلع لك الفوق كيبدا يحسب لك. الا بدا كيحسب عرف راه بانك راه الكراك مازال ما عملتيش، خاصك ضروري تعملو. يعني تكوبي من الدوسي وتحاول تكوليه في الدوسي دانستالاسيون اللي كاين في السي. تبارك الله عليكم. هادشي اللي كاين بالنسبه لانستالاسيون د شيمابليك. سي وزافي دي مثلا دي ريكومونداسيون تقدروا تكتبوهم في كومونتير. والسلام عليكم ورحمه الله.